عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. الفيديو ده مسجل يوم 8/2/2026، وان شاء الله في الفيديو ده انا همسك التحليل الاسبوعي للذهب، الناسداك، دي اكس واي. مش محتاج اقول لك ان انا مش بديك اي توصيه بالبيع، مش بديك اي توصيه بالشراء. كل اللي انا بعمله هنا هو ان انا بفهمك حركه الفريم الكبير للفريم الصغير، وبناء على ده تقدر تستخدم التحليل في حاله توفر عندك دخول بالموديل انتري بتاعك. في البدايه انا هبدا بالدي اكس واي. لو تفتكر في الاسبوع السابق قلت لك ان انا عندي هنا الليكويديتي فويد هتكون درو اون ليكويديتي للجاب اللي موجود هنا، لان الفويد اللي موجود هنا موجود داخل الجاب اللي موجوده هنا، او الجاب السلبيه اللي موجوده هنا على الفريم اليومي. زي ما انت شايف السعر افتتح هنا في بدايه الاسبوع، صعد للاعلى، ملا الفويد اللي موجود هنا، والسعر من بعديها قعد يعمل كونسوليديشن داخل الجاب اللي موجوده هنا. لسه طبعا التحيز بتاعي بيرش للقاع اللي موجود هنا، او باستهداف القاع اللي موجود هنا على الدي اكس واي، طول ما انا محافظ على الاغلاقات داخل الجاب السلبيه اللي موجوده هنا على الفريم اليومي. وبالتالي الجاب اللي موجوده هنا هتكون مسؤوله عن دفع السعر للقاع اللي موجود هنا في حاله ان تم تحويل الجاب اللي موجوده هنا لانفرجن فير فاليو جاب. وانس ان السعر ينزل ويغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا، هيعمل لها ريفير مره ثانيه وينزل باستهداف القاع اللي موجود هنا. وطول ما انا التحيزات بتاعتي بارش على الدي اكس واي، اذا كل العملات اللي بيتم تداولها عكس الدولار زي اليورو، الباوند، النيوزيلندي، الاوزي والى اخره من العملات، كل العملات دي التحيز بتاعها هيكون بولش او تحيز ايجابي. وبكده ابقى انتهيت من الدي اكس واي. هدخل بقى على الناسداك. طيب الناسداك على الفريم اليومي، لو تفتكر الشمعه اللي موجوده هنا قلت لك دي اوردر بلوك ايجابي. السعر استخدمها زي ما انت شايف هنا في بدايه الاسبوع وصعد للاعلى، استهدف ديسكاونت اري بالشكل اللي انت شايفه ده. كان عندي جاب هنا موجوده، السعر عمل لها ريفير، ولاحظ ان السعر محافظ على الاغلاقات خارج نطاق الجاب. السعر افتتح تريد عندي هنا يوم الثلاث ونزل بالشكل العدواني اللي انت شايفه ده. طيب بعد كده السعر عمل ايه؟ السعر نزل تريد خارج الجاب اللي موجوده هنا، ولكن حافظ على الاغلاق داخل الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا. ولكن اثناء ما السعر عمل ده، السعر عمل لي تغيير في الهيكليه على الفريم اليومي بالشكل اللي انت شايفه ده. ومن بعديها شمعة يوم الخميس افتتحت هنا، اتريدت للاعلى لنطاق الجاب اللي موجوده هنا باللون الاورنج، والسعر نزل بشكل اجريسيف استهدافا للقاع اللي موجود هنا، واستهدافا للفوليوم امبالانس اللي انا قلت لك عليه من حوالي اسبوعين. قلت لك لو السعر اغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا وكسر القاع اللي موجوده هنا، افهم كويس الفوليوم امبالانس ده هيكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر. وفعلا السعر عمل له ريفير يوم الخميس ويوم الجمعه زي ما انت شايف الرياكشن لنفس الجاب. طيب حاليا انا ايه المعلومات الجديده اللي متوفره عندي؟ بكل بساطه انا عندي هنا انفرجن فير فاليو جاب بالشكل اللي انت شايفه ده. لو شفت السعر في الافتتاح صعد للاعلى واغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا، افهم كويس ان الباي سايد اللي موجود هنا، الباي سايد اللي موجود هنا هيكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر، وبنسبه 90% ده الشيء اللي ليه اعلى احتماليه ان احنا نشوفه الاسبوع اللي جاي. وبالتالي اي اغلاق فوق الجاب اللي موجوده هنا، القمه اللي موجوده هنا، القمه اللي موجوده هنا، القمه التاريخيه للناسداك، كل القمم دي هتكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر. وبكده ابقى انتهيت من الناسداك. هدخل بقى على الذهب. طيب الذهب على الفريم اليومي، لو تفتكر القاع اللي موجود هنا قلت لك القاع ده هيكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر، خصوصا ان هو كان قاع الاسبوع السابق. لو تاخد بالك السعر افتتح نزل خد القاع اللي موجود هنا وعبى الليكويديتي فويد اللي موجود هنا، والسعر صعد بشكل اجريسيف للاعلى. طيب لو ننزل على فريم الاربع ساعات بالشكل اللي انت شايفه ده، هتلاقي ان الجاب اللي موجوده هنا على فريم الاربع ساعات قلت لك الجاب دي فيري امبورتنت لحركه السعر، والجاب دي هيكون ليها تاثير قوي جدا على حركه السعر، من حيث ان السعر لو اغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا وعمل لها ريتست، افهم كويس ان القمه التاريخيه للذهب او قمه ال 5600 هتكون درون ليكويديتي. طب هل السعر صعد واغلق فوقيها؟ لا، السعر كون القمه الاسبوعيه عند الجاب اللي موجوده هنا، والسعر ابتدى يعمل دريفتنج للاسفل. طيب السعر لما عمل دريفتنج للاسفل استهدف ايه؟ بكل بساطه السعر استهدف الجاب الايجابيه هنا اللي موجوده على الفريم اليومي. الجاب اللي موجوده هنا لو نزلت على فريم الاربع ساعات بالشكل ده، هتلاقي ان السعر سجل القمه الاسبوعيه اللي موجوده هنا ونزل عمل ريفير لنفس الجاب اللي موجوده هنا. اثناء التحليل الاسبوع السابق قلت لك لو السعر كسر الجاب اللي موجوده هنا، ده مش دليل خالص على الصعود. دليل الصعود بالنسبه لي هو كسر الجاب اللي موجوده هنا. وبالتالي الجاب دي خليني اقول لك بالشكل ده، هي بالنسبه لي استخدامها كسلم السعر ينزل يعمل له ريتست ويكمل للاعلى. وشرط اساسي ان هو يكمل للاعلى ان هو يكسر الجاب اللي موجوده هنا على فريم الاربع ساعات. وبالتالي في ناس كتيره جدا شافت كسر الجاب اللي موجوده هنا، يلا بينا نخش صفقات لونج، يلا بينا نستهدف القمه التاريخيه للذهب.
اللي موجوده هنا، ولكن زي ما انت شايف السعر اصلا ما عملش ريتست للجاب اللي موجوده هنا، ونزل بالشكل الاجريسيف للجاب الايجابيه اللي على الفريم اليومي، اللي من بعديها شفنا رياكشن قوي جدا لحركه السعر. طيب تاني لسه انا عندي رايي، كسر القمه اللي موجوده هنا هيديني ماركت ستراكشر شيفت، كسر الجاب اللي موجود هنا باغلاق على فريم الاربع ساعات هو اللي هيوديني على السوينج هاي اللي موجوده هنا، وعلى الباي سايد ليكويديتي او قمه ال 5600 اللي موجوده هنا. وبالتالي لو تاخد بالك انا ماشي خطوه بخطوه مع حركه السعر، مش بحاول ابدا ان انا انجم الحركه، مش بحاول خالص ان انا اتوقع الحركه. كل اللي انا بعمله هنا وان انا اشوف السعر هيعمل ايه على الفريمات الكبيره زي الاربع ساعات، وانس ان السعر يغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا ويعمل ريتست، انزل على الفريم الصغير وات ايفر ايه هو الفريم، الخمس دقائق او ال 15 دقيقه، اشوف كونفirmation يوديني للسوينج هاي اللي موجوده هنا والباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. وبكده انا ابقى انتهيت من التحليل الاسبوعي. انا بتمنى لكم التوفيق وبتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.